السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. درسنا اليوم في مادة الفيزياء، الدرس الأول للذين يدرسون في السنة الأولى إعدادي مسلك دولي باللغة الفرنسية. فكما قلت لكم في درس سابق أنكم ستدرسون الرياضيات والفيزياء باللغة الفرنسية. عنوان هذا الدرس هو l'eau dans notre environnement، الماء من حولنا. أولا غادي نعرفوا بالماء. هو l'eau. L'eau est une substance transparente. الماء مادة شفافة incolore et inodore، عديمة اللون وعديمة الرائحة. Et c'est le principal composant، وهو المكون الأساسي des ruisseaux, des lacs, des mers et des océans، للبحيرات والبرك والبحار والمحيطات. ainsi que les fluides dans tous les organismes vivants. كذلك السوائل الموجودة عند كل الكائنات الحية. les organismes vivants هما الكائنات الحية. et c'est le composant chimique le plus courant à la surface de la Terre. وهو المكون الكيميائي الأكثر تواجداً على سطح الأرض. على سطح الأرض هي à la surface de la Terre. À la surface de la Terre. Se compose d'une molécule d'eau. يتكون جزيء الماء d'un atome d'oxygène central، على ذرة أكسجين مركزية. مركزية هي central. centre هو مركز. relié par delta un atome de hydrogène، ترتبط بذرة هيدروجين sur les deux extrémités، في كلا الطرفين. de l'association covalente، برابطة تساهمية. de telle sorte que la formule chimique de H2O، يعني تكون صيغته الكيميائية هي H2O، يعني الهيدروجين والأكسجين، وكنسميوها H2O. كنلقاو هذه H2O. les réservoirs naturels de l'eau، خزانات طبيعية للماء، يعني المكان الذي يتواجد فيه الماء. أولا l'eau يعني الماء هو يمثل 70% يعني % à la surface de la Terre. يعني الماء يمثل 70% على سطح الأرض. et 30% و 30% كتمثلها اليابسة، يعني كمية الماء أكبر من كمية اليابسة على سطح الأرض. دابا غادي ننتقلوا للخزانات. دابا غادي نعرفوا الخزانات تاع الماء، الخزانات الطبيعية للماء. الخزان الأول للماء هو les mers et les océans، البحار والمحيطات، وهي كتمثل 97,2%، 97.2% كتمثل البحار والمحيطات 97.2%. les glaces polaires، الجليد، كيمثل 2
15%. يعني الجليد كيمثل 2.15%. Les eaux souterraines، المياه الجوفية، وهي المياه التي تقع تحت الأرض، كتمثل 0.63%، 0.63%. يعني المياه الجوفية كتمثل 0.63%. الآن ننتقل للاك الريفيار، البيك والأنهار، كيمثلوا 0.01%، كيمثلوا 0.01%. أتموسفير، وهي طبقة جوية، وهي كتمثل يعني كتمثل من الماء، يعني فيها من الماء 0.001%، 0.001%. هذا هو الطبقة الجوية هي الخزان الأقل، يعني هي أقل خزان كيتواجد فيه الماء، أقل خزان كيتواجد فيه الماء. deux. Il y a deux sortes d'eau. هناك حالتان للماء أو مخرجتان للماء. عندنا لو صالي، يعني الماء المالح، كيمثل هو 97.2%، وهو كيتواجد il se trouve dans les mers، كيكون في البحار. لو دوس هو نوع ثاني من الماء، الحالة الثانية للماء وهو الماء العذب، وكيمثل 2.8%، 2.8%، وكيتواجد il se trouve dans les lacs et rivières، في البياك والأنهار، et les glaces polaires، وفي الجليد، et les eaux souterraines، المياه الجوفية، et l'atmosphère، طبقة جوية. هادو هما الأماكن اللي كتواجد فيهم لو دوس، الماء العذب. 3. ثالثا les états physiques de l'eau، الحالات الفيزيائية للماء، يعني الحالات التي يتواجد عليها الماء. هناك 3 حالات فيزيائية للماء. الحالة الأولى هي لو سوليد، الماء الصلب، كوم غلاس، نيج، الجليد وثلج، كيكونوا في حالة صلبة. لو ليكيد، الماء سائل، كوم لا بلوي، يعني المطر. لو غازو، الماء الغازي، وهو فابور دو، يعني بخار الماء، كتعرفوا بخار الماء هو فابور دو، هو الماء في حالة غازية. 4. لو سيكل دو لو، رابعا دورة المياه. كتعرفوا دورة المياه، اولا غادي نعرفوا بلو سيكل دو لو، نعرفوا بدورة المياه. لو سيكل دو لو، عفوا
Le cycle de l'eau décrit la présence et le mouvement de l'eau sur, dans et au-dessus de la terre. دورة المياه تصف وجود وحركة الماء فوق وداخل وتحت الأرض. L'eau de la terre se déplace toujours. يعني الماء ماء تاع كوكب الأرض هو يتحرك دائما. Et les formes changent constamment. وأشكاله تتغير باستمرار. Du liquide à la vapeur يعني من سائل إلى بخار à la glace يعني ثم إلى جليد et encore au liquide وثانية إلى سائل وهكذا. Le cycle de l'eau fonctionne depuis 2 مليار d'années. يعني دورة المياه هي تعمل منذ مليارات السنين. هي ملي كانوا ديناصورات وهي كتخدم. Et tous les organismes vivants de la terre en dépendent. يعني جميع الكائنات الحية كتستغل هاد دورة المياه. sans lesquels يعني من دونها la terre devient un endroit non cessible et non cessible. يعني من دونها الأرض ستصبح مكان طارد تتعذر فيه الحياة. يعني ما فيهش حياة. حيت الماء l'eau est important pour la vie des les organismes. هذه هي دورة المياه. عندنا أول حاجة كطرف دورة المياه هي لو سولاي. الشمس هي كتسخن لا مير، كتسخن البحر وكطرا عملية ليفابوراسيون هي التبخر. كتكون لينا هاد لو فابور وكتكون لينا لو فابور دو هو بخار الماء. يعني هذه هي حالة تاع هذه هي حالة الماء الغازية قلتها. فابور دو اتموسفيري. هذا البخار تاع الماء هو كيشكل لينا الغمام. وهذا الغمام شنو كيديروا؟ كيلوحوا لي بلوي و لي نيج. يعني il tombe les pluies ou les neiges. كطيح الشتاء ولا تلج. لو فون يعني الريح كيدفع هاد الغمام يعني لي نياج كيدفعهم لي مونطاني يعني الجبال وكيلوحوا فيهم il tombe les pluies ou les neiges sur ces montagnes. كيطيح الشتاء ولا الثلج على هاد الجبال. وبعدها هذاك الماء يعني لو كينزل يعني كتسمى عملية إيكولمون دو سيرفاس. يعني كيمشي بحال يدوز على سطح الأرض. كيدوز على سطح الأرض أو على السطح و شي مياه كيمشيو لتحت. يعني كيكونوا طبقة كيكونوا مياه جوفية لي زو سوترين وكتسمى عمليات بيركولاسيون. كيمشيو لتحت وكيكونوا زو سوترين مياه جوفية. وهذوك المياه اللي كانوا كيتمشاو على سطح الأرض كيمشيو
وكيكونوا لينا انهار دي ريفيير اي دي لاك، وكيمشيو بعدها لي ميغ البحار. وعاوتاني كيطال البحار نفس الشيء، كطاليهم ليفابوراسيون وكيكون الغمام، وكيطيح البلوي ولي نيج كيدفعهم الريح، وكيلوح عاوتاني الغمام لي بلوي اي لي نيج يعني المطر و الثلوج، وعاوتاني كينزل الماء وكيكون لينا لي زو سوترين يعني مياه جوفيه، و لي زو اخرين يعني المياه الاخرى كيطاليها كل موند تمشي على سطح الارض وكتنزل لا ميغ. وعاوتاني وهكا هذه هي دورة المياه، يعني كتدور باستمرار وبدون توقف. هذا هو لو سيكل دولو. دورة المياه كتدور باستمرار بدون توقف. 5. utilisation de l'eau، استعمالات الماء. عندنا usage domestique، استعمال منزلي يعني الشرب ولا نغسلو الدار ولا المهم الاشغال تاعنا كنستعملو فيهم لو بزاف. دون لوزاج دوميستيك، الاستخدام المنزلي. لاندستري، في الصناعه كنستعملوه الماء، يعني كنستعملوه بزاف في الصناعه بحال الماكينه تاع الصابون الى اخره. هذا باش لاغريكولتور هي كنستعملوه في الزراعه هي اغريكولتور باش نسقيو المزروعات تاعنا. هادو هما الاستعمالات تاع الماء، سي لوتيليزاسيون دو. بغيت نقول لكم واحد المعلومه، ان لو est important pour la vie d'humain. الماء راه مهم جدا جدا لحياة البشر، وليس لحياة البشر فقط، بل est important pour la vie de tous les organismes vivants، يعني لكل الكائنات الحية، خصوصا لو دوس هو اللي حنا كنشربوه، هو اللي ضروري لينا. لو دوس وهو الماء العذب هو اللي ضروري لينا. اظن اننا انهينا هذه الحصه. et merci de votre attention et au revoir. الى اللقاء.